إخواني أخواتي، مساء الخير. مرحبا بكم بقناة زوم تي في مغرب في إطار سلسلة البرامج السمعية البصرية اللي كنقدموها الإخوان ديالنا والأخوات المقيمين أو المواطنين الفرنسيين أو المقيمين الأجانب. كما سبق لينا تطرقنا مجموعة ديال البرامج فيما يخص الوثائق الإدارية. اليوم غادي نقدم لكم آخر ما جد في قانون الأجانب، أو هاد السلسلة ديال البنود اللي حاليا كيتم النقاش فيها، وهو قانون سيباراتيزم، يعني قانون الانفصالية. مؤخرا يوم الجمعة 2 أبريل تمت بمجلس الشيوخ الفرنسي لو سينا المصادقة على مجموعة ديال القوانين فيما يخص الأجانب، وهاد المصادقة ديال هاد القوانين كتدخل في إطار أنه تشديد الرقابة ورفض طلبات الحصول على الإقامة بالنسبة للإخوان والأخوات اللي كتقدموا لأول مرة، أو أنهم كيديروا الغونوفيلمون ديال القوانين. دونك باش ما نطولش عليكم، الشيء الجديد في هاد القوانين على مستوى الشكل وهو أنه ما بقاش الإنسان كيمشي لا بريفكتور وكيشد الصف باش يقلب الدوسي. هاد التجربة حاليا كاينه في لي ديبارتمون 91 93 77 94 21 58. هادو غتتم واحد التجربة ديالهم ابتداء من يعني من 6 أبريل. يعني الإنسان كيسكاني الوثائق ديالو وكيصيفطهم على عن طريق الشبكة العنكبوتية. دونك كاين جوج فئات. الفئة الأولى وهي بدات شحال هذه فيما يخص الطلبة، هو أنه الطالب يعني في إطار يعني تسهيل المسائل الإدارية، وهذا جاء في إطار أنه الوباء، يعني تم تبسيط المصادر الإدارية شكلا. كنقول لك شكلا، يعني أن بالنسبة لي زيتيديون ما بقاوش أنهم كيمشيو لا بريفكتور، كيمشيو لا بريفكتور جوست كون لو مومون arrive pour retirer la carte de séjour. يعني كيسكانيو الوثائق ديالهم فيما يخص الوثائق اللي متعلقة كيسكانيوها وكيصيفطوها عن طريق الانترنت. الفئة الثانية وهي فيما يخص الغونوفيلمون، يعني تجديد بطاقة يعني الأجير سالاري، يعني ابتداء من 6 أبريل يعني لو سالاري غادي يبقى يصيفط الوثائق ديالو عن طريق الانترنت. والشيء الجديد في هذه القوانين وهو انه ما بقاتش يعني ديك المديريه ديال التشغيل هي اللي خاصه باش تعطي اوتوريزاسيون دو ترافاي. دابا كلشي ولا مركز عند وزاره الداخليه، يعني مينيستر دو لانتيريور بور فيلتري، يعني من خلال النقاش ديال الوزيره او النواب يعني المتشددون، انه هاد المسألة ديال وزارة الداخلية يعني من أجل لا فيلتراسيون، يعني تشديد إعطاء يعني ورقة الإقامة أو بطاقة الإقامة للأجانب. وهذا كتدخل كما كيتبع الجميع والمتتبعين في إطار يعني مجموعة ديال الهجمة ديال اليمين واليمين المتطرف على الأجانب بحكم مجموعة ديال الحويجات يعني ما كيسمحليش لنا الوقت أننا نطرقوا لها. الدوسي خصو يكون كومبلي، إلا ما كانش كومبلي كيتغوجوتا، وإذا به خصك تعاود لا بروسيدور. دونك أنا في رأيي أي أخ وأخت أنه بغى يدير هاد الطلب خص لابد من الاستشارة. كاين جمعيات، كاين محامين، كاين أشخاص، يعني لابد من الاستشارة قبل ما ترسل الدوسي ديالك. يعني سا سيغ ريان تسنى مدة طويلة وتجي غتصيفط الدوسي وبالنسبة لك انت راك الدوسي ديالك كامل وغتبقى عايش في الأحلام وغدوز مدة طويلة عاد يقولوا لك لا. إذن خصك هاد المسألة تراقبها بشكل يعني مركز. فاش كيكون الدوسي عندك كامل هنا كيعيطوا لك باش تمشي لا بريفكتور، يعني باش كياخذوا لك لي زومبرانت ديالك وكيعطيوك لو تيتر دو سيجور. بالنسبه للمساله ديال تبسيط المسائل الاداريه كنعاودها في الشكل، اما المضمون راه يعني الحكومه ديال يعني حكومه كتبقى حكومه يمينيه، انها في اطار تشديد ويعني البحث عن الصعوبات من أجل أن ما يعطيوش الوراق الإقامة للإخوان والأخوات. دونك في لو موا دو ماي
هاد العمليه غدار بالنسبه يعني اللي كتدخل في اطار ليميغراسيون شوازي لي طالون، يعني حتى هما غادي يبقاو يصيفطوا طلب الحصول على بطاقه الاقامه او التجديد ديالها عن طريق الشبكه العنكبوتيه الانترنت. بالنسبه للجنسيه يعني لو دوموند دو لا ناسيوناليتي ولا ناتوراليزاسيون، حتى هو غتكون هذه المساله ابتداء من جوان. كما عرف الجميع بان مجموعه ديال الاخوان والاخوات باش يتسنى لو رونديفو خصو واحد عام ولا عام ونص ولا لقى الرونديفو. دونك هذه المساله ما غتبقاش وغتولي يعني عن طريق الانترنت. بالنسبه يعني التيتر دو سيجور في فاميليا اي بريفي، هذه المساله هي غدار عن طريق الانترنت ابتداء من ديسمبر 2021. هذا فيما يخص بطاقه الاقامه. دونك دابا غادي نرجعوا باش عطيتكم معلومات عمليه، دابا غنرجعوا للخلفيه ديال علاش هذه المساله ديال يعني الصعوبه ديال باش الانسان يوصل انه يتوصل ببطاقه الاقامه بشكل سلس بالمقارنه مع السنوات الفارطه. انه دابا كيعرف الجميع بانه كاين نقاش هذاك القانون ديال السيباراتيزم، وهو البطل ديالو كان واحد لو سيناتور من يعني من اليمين جيروم باشير، قالها تكستو ومجموعه ديال الزملاء ديالو يعني ايدوه في هذه المساله، وهو قال بان كيلكان كي فودغي سيباري لا ريبوبليك فرونسيز اي بيان que ce soit la République qui s'en sépare. يعني الانسان الا ما سيناش وقع على داك لو باك ديال لا ريبوبليك، يعني لو برانسيب باش كنقولوا لو باك دو لا ريبوبليك، يعني راه في مجموعه ديال الحوايج اللي الانسان يقدر بعض الاخوان والاخوات ربما ما يكونوا متفقين معها، ولكن اما غتامن بهذه المساله، خصوصا انك كتعيش في مجتمع من هذا الشكل وفي دوله، دونك خصك تحترم القوانين ديالها. الا ما احترمتش القوانين ديالها غادي يقول لك ودي بالسلامه عليك. مساله اخرى الجديد وهو انه ما بقاتش هذيك لا ريبونس ديال ما كيرفضوا لك لو تيتر دو سيجور كيعطيوك كيتي لو تيريتوار. دابا ولات كيتي اي انتردير دو باش تكون في لو تيريتوار، يعني بروميير كونترول انالي سون روتور ديريكتومون لايروبور. دونك الاخوان والاخوات لابد ما يعني ينتبهوا لهذه المساله. الوزيره المينيستير ديليغي على سيتوينتي مارلين شيابا خدات يعني شدت العصا من الوسط، يعني لقات بانه مجموعه ديال الحويجات اللي في هذا القانون اللي تفاليدا. انه علاش تفاليدا؟ لانه الاغلبيه الساحقه في مجلس الشيوخ يعني من اليمين، الناس اللي كونتر ليميغراسيون بشكل عام، قالت ودي اتونسيون هذا الشيء راه يقدر يتعارض مع بعض البنود لي زارتيكل اللي كاينه في الكونستيتيسيون، يعني دستور الجمهوريه الخامسه الفرنسيه. دونك هذه المساله فيها نقاش. غادي ندوز واحد القانون اخر اللي تفاليدا، وهو ديال النقاش حول الحجاب والرموز الدينيه، وكيدخل حتى هو كما قلت لكم في المشروع ديال القانون الكبير قانون الانفصاليه. رغم معارضه شديده من وزير الداخليه ووزيره المواطنه، مرر المجلس الذي تهيمن عليه المعارضه اليمينيه نصوص تعديليه لمشروع القانون المسمى احترام مبادئ الجمهوريه، يعني ديك لو باك دو ريسبي دو لا ريبوبليك فرونسيز، منها خاصه تلك المتعلقه بالحجاب، علما ان النواب قدموا 600 تعديل. ومع ذلك المشروع ديال القانون، ما نقولش مشروع ولا قانون، تفاليدا. يعني هذا النقاش كان في يومين، يعني تفاليدا في يومين، والنقاش ديالو كان في اسبوعين. دونك من بين التعديلات ديال في هذا القانون وهو يحظران ارتداء الرموز الدينيه بشكل واضح لمن يرافقون التلاميذ في الانشطه خارج المدرسه، بما فيهم الامهات وحتى الناس اللي كيمشيو مع الوليدات ديالهم. كما كيعقل الجميع بانه كانت واحد هذه عام ولا عامين واحد الاخت حضرات في حد النقاش ديال المجلس البلدي، وناض واحد يعني مستشار من اليمين، يعني من اليافان، عارض التواجد ديالها وخلق واحد النقاش. دونك القانون تفاليدا 177 صوتا والمعارضه ديال 41، يعني ما كاينش واحد الفرق كبير. دونك هذا القانون او التعديل ديال هذا القانون هو ولا من جديد حول ارتداء الحجاب في الاماكن العموميه
ياك، رغم أن النواب حرصوا على ذكر كلمة حجاب خلال مناقشتهم، لكنهم أصروا على الطابع العلماني للتعليم في فرنسا، واعتبار الأنشطة الخارج يعني الأنشطة إكسترا سكولير يعني خارج المدرسة جزءا من النظام التعليمي يعني في فرنسا، بما يعني أنه يجب أن يلتزم كل مواطن أو كل مقيم. اش كنقول مواطن يعني راه عنده الجنسية الفرنسية، ومقيم كيكون أجنبي عنده تيتر دو سيجور، خاصو يلتزم بمبادئ الجمهورية. دونك هذه مسألة خاص الإخوان والأخوات اللي عايشين هنايا ياخذوها بعين الاعتبار، لأنك مادام تقيم في الدولة الفرنسية ومجتمع فرنسي، إذا ما عليك، يجب عليك أن تحترم القانون. اللي ما بغاش يحترم القانون يعني في رأيي خصو يخوي هذا البلاد، وما شي واحد ما غاديش يلزمو يعني يعني باحترام قانون في دولة ما كيعيش. الجزء الثاني من هذه الوثيقة السمعية البصرية وهو واحد القانون اللي تفاليدا دائما في إطار la loi ديال السيباراتيزم، وهو le Sénat vote l'interdiction des certificats de virginité, c'est-à-dire que le médecin devra remettre un document indiquant que les certificats de virginité sont interdits. يعني كتدخل في بعض المجتمعات خصوصا المجتمعات العربية أنه خاص ضروري هذيك البنت اللي غتزوج تكون عندها واحد الشهادة ديال العذرية. المهم هادشي اللي كاين في الأعراف، وحتى ربما في بعض القوانين يعني كتكون في الدول العربية. هنا في إطار هذا القانون الفرنسي أن الميدسان دوفغا يعني يجب عليه أنه يعطي واحد الوثيقة اللي كتمونسيوني كتأكد بأنه شهادة العذرية ممنوعة، وهذا كيدخل في هاد السلسلة ديال القوانين. دونك مسألة أخرى كتدخل في إطار ديال القانون ديال الانفصالية، هو أنه يجب ذكر أن النائبة إستير بن باشا، وهي نائبة فرنسية من أصول تركية ولكن أصول يهودية، يعني من دوك اليهود الأتراك، دافعت على لي ميزيلمون، قالت ودي لي ان اشارنومون كونتر لي ميزيلمون، هذا على المستوى السياسي. دونك بحيث ان هاد النائبة المحترمة يعني دافعت على هذا النقاش الجاري حاليا، وهو يعني حق يراد به باطل. حنا مع القوانين، القانون ملي كيتسن خصو يتحترم اي قانون. الشيء الاخر وهو تم منع رفع لي درابو اترونجي دون لي مارياج، كما كيشوفوا الاخوان والاخوات اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو، بانه خصوصا في المدن يعني في لي ميتروبول لي كبار مثلا باريس ولا ليون ولا بوردو ولا تولوز ولا مارسي، فيما كيكون شي مارياج مثلا ديال الاجانب كيكونوا لي درابو. دابا القانون ما بقاش يعني ممنوع انك تهز واحد درابو اترونجي، وهذه مساله انا كنشوفها صحيحه. مساله انك كتعيش في واحد البلد وخصك تحترم القانون ديال هذا البلد. مساله اخرى وهي غادي نناقشوها كنقطه اخيره، وهو لي زالوكاسيون ديستيني او فامي. كما يتذكروا الاخوان والاخوات المتتبعين ديال قناه زوم تي في، وهو في لو 1 جانفي ذكرتكم اهم القوانين اللي تغيرت في هذه السنه. دابا حاليا مؤخرا كاين واحد اون بتيت اوغمونطاسيون في بعض لي زالوكاسيون، مثلا بريستاسيون ديال داكوي دي جون اون انفون و بريم على نيسونس. يعني هاد بريم على نيسونس كيتعطى سو سيغتان كونديسيون، يعني البلافون ملي كيكون عندك ان انفون وعندك واحد الكوبل افيك دو ريفوني، كاين واحد البلافون. دونك ما غاديش نطول عليكم، غادي نخلي لكم في لي كومونتير لتحت يعني لي سيت اللي يمكن تجيبوا منهم هاد المعلومات. مساله اخرى هو لي زالوكاسيون ديال لا اش الوكاسيون ادولت اونديكاب، يعني تزادت بواحد 1.50 اورو باش تزاد. مساله اخرى دونك غير ما نذكر الاخوان هاد المعلومات كاملين اللي عطيتكم، وهي راه كاينه في الانترنت. غير هاد الوثيقه لما موجهه، كاين انسان اللي ما كيعرفش يقرا، انسان مثلا مسكين ما عندوش مع هاد الوسائل ديال الانترنت، هذه مساله بسيطه مختزله وفيها نقاش. نحن لا ندعي الكمال او اننا عارفين كاملين، هذه مساله اجتهاد قابل للنقد وقابل للتقويم، يعني عن طريق لي كومونتير. اخواني اخواتي شكرا لكم. ما تنساوش الى عجبكم المضمون ديال القناه انكم
تابوناو وتبارطاجيو هاد المضمون ديال هاد القناة مع الإخوان والأخوات ديالكم، وشكرا لكم جميعا، تحياتي.